كما كتشوفوا معنا يا المتتبعين ديالنا، رافقني اليوم في هذه الرحلة ديال التصوير لقبيله سيدي مزيان السي احمد المهاجر بفرنسا، اللي كيبيع حتى هو بدورو 15 هكتار اللي حاطها للبيع. هو راه فلاح، راه الخدمة ديالو 45 سنة 47 سنة في الخارج، وراه المهنة ديالو فلاح، وراه معروف عند الناس، شخصيات برا وكلشي، والناس ديال برا كلشي كيعرفوا بالاستقامة ديالو، بالاخلاص ديالو، بالتفاني ديالو في العمل. راه حتى هو مسكين كيجي معايا فيما مشيت لشي بلاصة، كيجي معايا كيرافقني في عملية التصوير، هو اللي كيصورني، هو كلشي. واليوم جا معنا عاوتاني بغى يدير شي لقطات، غيزبر شي زيتون هنايا عند هاد البلاد ديال هاد السيد اللي حطها للبيع. وجينا اليوم في هاد الصباحية ديال يوم الاحد، والسي احمد هو هذا امامكم مول 15 هكتار اللي باغي يبيعها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ال matériel ها كلشي راه هو ديما غير مع الخدمة، تيقول لكم هو مع الخدمة. انا ما هذاك النوع ما كاين ما ندير به. دابا اش غتوري للمتتبعين السي احمد؟ غنوري ليه هاد البلاد راه بلاد صافية، مهما كاينه في المحافظة راها صافية، ما فيها لا هادي ولا هادي. وزيدون هذا اللي كيبيعها ماشي من ذاك النوع ديال المرتزقين ولا البوليزاريو، يعني حتى هو مهاجر معاك في الخارج، مهاجر بحالي النيت، هو في العملة ديال 95 وتيبيع هاد الشيء راه صافي، راه عنده المحافظة هو، وعنده 4 الهكتارات وجوج خدامه، جوج خدامه ملكية واربعة القطارات هي في المحافظة، وكلشي مريقل، ما كاينش، ما كاين ال réglage، ما كاين الفلوس. دابا شنو غتوري للمتتبعين؟ غتوريهم الخدمة، تزبر شي حاجة؟ ها هو غادي نمشيو نزبروا على بركة الله. كما قال لكم السي احمد، ها هو راه تا هو صاحب هذاك السيد اللي بغى يبيع هاد البلاد، سيبو كاع، ها هو بغى يبيعها سيدي. وجينا قلنا خرجه وخريجه ونديروا معكم واحد الفيديو هنا نصوروه معكم ونديروا شي غديوه هنايا كالسي محمد. اييه غادي نديروا ان شاء الله شي غدا مبرع معتبر بقنيه. اييه قنيه ديال السي عبدو، قنيه في البلدية. اييه في البادية عفوا. على بركة الله. ها الزيتون اللي في هذه الارض اللي معده للبيع. شوفوا تبارك الله معايا الطبيعة كي دايرة، شوفوا الجو. ها الارض اللي معده للبيع. السي احمد ها هو راه جا معنا اليوم، ها هو غادي يزبر، وغنشاركوا معكم المتتبعين عملية الزبير. هادوك تقريبا غير زايدين، هادوك هادو زايدين. والارض هي هادي، هو الحد ديالها كيبدا من هنا وغادا حتى السياج ها هو امامكم، راه كلها دايرة بالسياج وال piquet، والبير ها هو كتشوفوا امامكم هو السريج، والمنزل ها هو الفوق. وهنا عنده اشجار زيتون دايرهم في الحدود. ايوا السي احمد هو هذا المهاجر بفرنسا في النواحي المارساي. اييه راه واخا تيجي من فرنسا ما تيبغيش يجلس، لا ولا في الخدمة. لا الجلاس عندي حتى من شب على شيء شاب عليه. ها انتم تبارك الله شوفوا الزبير ديالو نقي ومقاد، راه عنده خبره في هذا الشيء هذا. اييه الحياة ديالي كلها غا فلاحة، كلها دوزتيها غا فلاحة. ومازال المتتبعين غنطلع فوق الدار وغنصور لكم البلاد وتشوفوها كاملة. ما كاين ما احسن من البادية. ولكن اللي غيخدم. الهواء ما كاينش والو. الهواء النقي. شي واحد اللي يشري يدير هاد الشيء، ما ديرش ما تشريش. داكشي اللي كاين. قالك اللي تخدمو تيعو واللي ترهنو بيعو. واللي تعيطو جريه. ها؟ اللي تعيطو جريه. ايوا حنا تنقولوا ليه اللي تخدمو. قالك اللي ترهنو بيعو، واللي تخدمو ترهنو بيعو، واللي تخدمو طيعو، واللي ترهنو جريه. بيعو. عوض ما تقول لواحد السيد جيب لي هذيك الحاجة، رهنو. نوض جريها جيبها. نتمنى خوتي خواتاتي متتبعين قناة أراضي وعقارات عبدو تعجبكم هاد الفيرما هادي، واللي بغاها ما عليه غير يتصل على قناة أراضي وعقارات عبدو، غادي يلقى الرقم أسفل الشاشة. يفرو حمام يفرو وريقي مغوري لافوت زوينو كينا ولا سيكين العشاء يقيم ثمنه. عاد يشغر وسي حمام ذا يزرين ولا غير ميلا شال العشاء ذي الجوار. يفرو حمام يفرو وريقي مغوري لافوت زوينو كينا ولا سيكين العشاء يقيم ثمنه. اشرحها لينا بالعربية. نعم. بالعربية زعما شنو؟ يفرو حمام زعما الحمامة كطير، ولكن مع العشية كتسارى نهار كامل، والعشية خصها ترجع لبلاصتها. حتى حنا واخا مشينا لأوروبا راه هذه هي بلادنا، خصنا نرجعوا ليها نشوفوها الرجوع للأصل أصل، نرجعوا للأصل ديالنا، نشوفوا الأحباب ديالنا ونشوفوا صلة الرحم فين مدفونين ونرحموا عليهم إلا جاب الله نهار الجمعة ولا بلا الجمعة، ولا كان شي مناسبة ديال العيد ولا شي مناسبة ديال الموتى تيقراو الطلبات تنقول لهم هاك هاد البركة قرا على هاد المرحوم. صلة الرحم. اييه، وهذا هو اخويا، حنا مسلمين، حنا مؤمنين تائبين عابدين ساجدين، ماشي من هذوك الناس اللي كيمشيو وكينساو بلادهم وينساو خوتهم وينساو عائلتهم وينساو احبابهم. حنا انا من عندي هذا هو الاستطاعة ديالتي، واخا نمشي لاوروبا بلادي بلادي، هذا هو. وكنلاحظ عليك السي احمد انت شعبي، يعني ما فيكش شي تكبر، ما تخدم. أنا واخا رغم ما خدمتي 47 سنة وجيتي من برا وتخدم هنا، واللي بغى شي حاجة كتقضيها ليه ومسامح وبزاف د الحوايج فيك. ما نطمعش خويا، الطبع ديالك زوين تعجبني. لا ما نطمعش خويا المسلم، انا الحمد لله عطى لي ربي صحتي، خدمت الحمد لله، الله يجعل شي بركة، قناعة شبعه ومن شبعه. وكتعجبني الطبيعة ديالك، تتعاون مع الناس، واللي بغى يدير شي حاجة تتصبر ليه. هي ندير الحاجة اللي قدرت نديرها، وكتعاون مع عباد الله وكتعاون مع كل شيء والدراري وكل شيء. الاحسان والايمان، هادشي اللي كاين. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما كاينش نقول خمراتي نقول زعما راه التكبر ولا سميتو، ما كاينش تكبر، تواضع، تواضع مع الانسان. انا حنا ولاد 9 شهور كلنا. ما كاينش الفراق. من تواضع لله رفعه. صافي، حالي بحالك بحال الاخر، خلق من التراب يرجع الى التراب. ما نفي شيء عليك نقول لك زعما راني في الخارج عندي ما عندي والو، عندي كان الله سبحانه وتعالى علي وسير وخلي. هذا غير الامتحانات كندوزوهم في هذه الدنيا، وفي الاخرة يعلم الله. نطلبوا السلامة، نطلبوا رب العالمين يدينا لبلاصه الخير وسميتو، والله يسهل علينا ما صعب. امين امين امين. السي احمد شفتك حيدتي الحوايج، سخنتي؟ ايوا نحيد الحوايج. والعرق هذا واش كتشوف المنشار اش كيدير؟ صحاب الخدمة ساهله، قول لي. غنوض نقول راني انا خدام. شي ما كانش عندك ال matériel، الشجرة كي وقفتها. الله يعطيك الصحة، راك خدام بتفاني. ودير الشجر غنضربوها شوية هاد العام شوية العام الجاي وغادي نريقلوها ان شاء الله. كتريقل كاين كنحاولوا عليها، كاين ماشي كلهم كيف كيف. عندك الحق، هو ضرب هاد الزيتونه ضربهم على الطابله كما كتشوفوا معايا. الطابله الزيتون هي هذه كتقص على الجذور ديالها وكيطلع ينبت. اغصان اخرى كتطلع تنبت. كتربى هذه. كتربى من الجوانب ديالها. هذه هي التربية ديال وكنجيو كنقلموها عاوتاني من التحت من الجوانب ديالها باش كتطلع الشجرة مجموعة. اي باش يدخل لها الهواء. الهواء من الجناب. اما هذه راه كانت شجرة كبيرة وكرمات، وراه دابا راه تخلفات، دابا عاد تتخلف. ها هي على هذا الشكل هذا. كلشي غير مع العناية والخدمة تبارك الله. الحب راه فيها ان شاء الله، نتمناو الخير قدام ان شاء الله. الله يرحمنا بشي استواء من عند الله في هذا الشهر هذا المبارك اللي شهر مارس، شهر الطبيعة. تبارك الله كتشوفوا هاد الارض هذه اللي جينا ليها اليوم، شوفوا كي دايرة معايا تبارك الله من ناحية الوطا. حنا درنا حجه وزيارة ومع السي احمد ديالنا المهاجر بفرنسا في مدينة مارساي، ها هو امامكم، ها هو راه كيتفانى في العمل ديالو. ها الاخ صاحبي صديق ديالي وتيقرب للنسوبيه ان شاء الله. حنا ما كنشوفوش، حنا سميتو تنشوفو الخاوه، هما هاد مكنبوش بالفلوس، حنا بيناتنا تنتعاونوا. تنتعاونوا ماشي بحال هنا، هي تنتعاونوا هنايا عاوتاني كنجيو هنا كنتعاونوا بيناتنا. ايوا الحمد لله اخرها موت. الخاوه الا مشات راه ما ترجعش، ما الفلوس الا مشاو غادي يجيو. داكشي اللي كاين، خاوه حدا الدنيا.